قبلك كنت أكره الصباح الذي ينبغي أن أذهب فيه بلا رغبة إلى العمل الذي يقضم تفاحة قلبي بجدواه الخادعة، الصباح الضجيج، الصباح النفاق والثرثرات، الصباح المطالب التي تتناسل مثل ذئاب أيامنا. بابا، أريد بيضة بحجم الكرة الأرضية. خذ، اشتري البيضة وانسى الكرة الأرضية لأنها أصبحت فاسدة ومخيفة. التلفزيون عاطل، أصلحه لنتابع أخبار الكارثة. نعم، سأصلحه لترى الحروب في رائحة الثواب. لقد نفد راتبي والبلاد شحيحة. ماذا لو تسلفني $1000؟ خذ هذه القصيدة، إنها طازجة، بعها حتى ولو بسجارة لعلك تنسى محنة البحث عن الدولارات وتنسى محنة البلاد. أدوات المكياج أصبحت قديمة. أريد عطرا وكحلا وروجا لأطرد عشب شيخوختي وأتجمل كي أرضيك أيها الفحل الكسول. تعالي لأرضيك. لا داعي للمكياج. بابا، أريد زوجا لا يخون. يا إلهي، الصباح صباح الجنون. ربما أسرفت في السر، ربما أسرفت في السر، لا يهم. قلت قبلك كنت أكره الصباح، وقبلك كنت صديقا لليل، والنجوم تقاسمني يواقيت عزلتي وتتعطر بقرنفلات الساري، وتقرأ معي قصائد لوركا صديق القتيل القديم، وتغني معي أغنيات الوحشة والملك الخادع. وعليك لا أذكر كيف. أتذكرين من الذي عرف الآخر؟ لا يضر. منذك أصبح للصباح طعم آخر، هو طعم روحك التي تفيض بنور اللذة وبفرات الغزل المكشوف. وأصبح للصباح لون آخر، هو لون النهر الذي غادر عزلته وجاء وحيدا ليطفو في عينيك وفي غابتك السوداء. لعله ينسى رائحة الجثث ويتطهر من ذنوبه القديمة. وأصبح للصباح اسم آخر، هو اسمك الذي له أنوثة الندى وغواية الذهب. منذك أصبحت أتمنى لو أن العالم بلا ليل، لأن الليل طويل طويل مثل تابوت أسود
يذكرنا بالمنافي والرحيل الليل طويل. منذك أصبحت أتمنى لو أن العالم كله صباح. شكرا. الشاعر سعد